بونجور لي زامي، مرحبا بكم في لاشين ديالي سي جي بي. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نكريو اون باز دو دوني اون اس كيو ال سيرفر مانيوالمون. اول حاجه باش نكريو اون باز دو دوني مانيوالمون كنديروا اون نوفيل روكيت. باش تكري اون باز دو دوني في لي سكيول سيرفر كاينه سانتاكس ديال لا باز دو دوني بليطاب ديالها، وغنحاولوا اليوم نشرحوها ايتاب باغ ايتاب. ولا باز دو دوني اللي غادي نكريو اليوم ان شاء الله هي لا تابل في. عندنا لا تابل في فيها اي دي في اللي هو بريميري كي. لي فاريابل اللي سولينيي سو سون لي بريميري كي، و لي فاريابل اللي حداهم دياز هما دي variable foreign key. غنشرحو مع الفيديو، غادي نشرحو شنو هو primary key شنو هو foreign key. غادي نبداو بلا كرياسيون ديال لا باز دو دوني. باش نكريو اون باز دو دوني كنديرو create database، وكنديرو لو نون ديال لا باز دو دوني، لو نون اللي بغيتي اللي طالبين منك او اللي انت باغي دير. كدير السميه ديال لا باز دو دوني. مثلا غنديرو مثلا هنايا DB مثلا étudiant. هذا سي لو نون ديال لا باز دو دوني. قبل ما تكريي لي طابل ضروري انك تيكزيكوتي هاد لا روكيت. كدير اكزيكوتي. فاش دير اكزيكوتي كتجي لهنايا كيجاوبك واحد الميساج اللي هو كوموند ريوسي. كوموند ريوسي كتعني ان هذيك لا كوموند اللي نتايا صيفطتي راها تيكزيكوتات و خدامه. كنجيو لهنا كنقلبوا على السميه ديال لا باز دو دوني، كتلقاها هنا، يعني انها تكريات. من بعد كنديروا use db étudiant. use db étudiant يعني لو نون ديال هاد لا باز دو دوني اللي راك كرييتي. هنايا ضروري ما دير يوز. علاش ضروري ما دير يوز؟ من بعد فاش كتكري لي طابل لتحت هاد يوز كتخلي ان هاد لي طابل اللي راك كرييت اللي باغي تكريي كيمشيو لهاد لا باز دو دوني، يعني هاد لا باز دو دوني اللي عندك هنا. الا ما درتيش يوز بامكانهم، يعني بامكان هاد لي طابل اللي راك غادي تكتب من بعد اللي غتكري من بعد غادي يمشيو الماستر مثلا، او لا هاد ماستر سي اون باز دو دوني ديال اس كيو ال سيرفر. بامكانيه تمشي لبزاف ديال لي باز دوني. اولا الا ما بغيتيش دير يوز كتجي لهنا كتقلب على السميه ديالها، كتجي كتقلب على السميه ديال لا باز دو دوني اللي راك كرييتيها هي وكديرها هنايا، وما ديرش يوز دي بي étudiant. دابا هنايا غادي نكرييو لي طابل اللي حنا باغيين. ضروري في الاول، يعني ضروري باش تجي تكريي لي طابل من الاحسن انك تاجوتي لا طابل اللي فيها بريميري كي واللي ما فيهاش فورين كي، باش ما يطلع لك حتى شي مشكل في لا كرياسيون ديال لا باز دو دوني. اول حاجه غنجيو هنايا غادي نكرييو لا طابل في، هي هذه لا طابل في. عندنا اي دي في هو غادي نديروه انت دو تيب انت، يعني لا سانتاكس ديال لا كرياسيون ديال لا باز دو دوني ضروري ما غادي دير لو نون ديال فاريابل، كدير لو تيب. من بعد متفاهمين. دابا غادي ناجوتيو لا طابل في، كنديرو كرييت تيبل في بين اقواس. كنديرو هنايا كنديرو لي فاريابل، لو نون ديال لي فاريابل كنديرو مثلا اي دي في انت بريميري كي. شنو كنعني بريميري كي؟ بحال كتقول سي ايدونتيفيون. شنو هو ليدونتيفيون؟ هو بحال سي ان، لو سي ان لو نيميرو ديال لا كارت ناسيونال مثلا، يعني كل ليني وكل فيما اجوتيتي اون لين كتكون عندها واحد لو سي ان ديالها ما يمكنلوش يتعاود. بريميري كي ما كيتعاودش، يعني ولا درتي مشيتي درتي ايدونتيتي هما كيطلبوهم في بعض الاحيان، ولا نتايا كتبغي ديرها في لاباز دو دوني ديالك. ايدونتيتي اوتو انكريمونت كيف ما قلنا قبل هو كونتور تيزاد بوحدو، يعني هاد لو فاريابل هذا ما غاديش تبقى تاجوتيه في لي طابل، يعني ما تبقاش تاجوتي هاد الفاريابل في لي طابل. موراها عندنا
عندنا نون في غادي نديروه ان فارتشار هي تكست يعني سترينغ او تكست سترينغ فيها دي كاركتير سون دي كاركتير يعني هاد الفاريابل كيحتوي على دي كاركتير وهاد سون سي لو نومبر ديال لي كاركتير اللي غادي دير في هاد لو فاريابل. دابا حنايا اجوتينا لو طابل في. دابا غادي ندوزو لا طابل ايتوديون. لا طابل ايتوديون هي نفس الطريقه كنديرو كريي تيبل étudiant. هنايا على طابل étudiant لو سي ان كنفضل انني نديرو فارتشار باش نتعرفوا على فارتشار حتى هي كاركتير مي ما فيهاش لي تيغي ما فيهاش لي اروباس لي فيرغول كيكونوا فيها غير لي نيميرو اي لي كاركتير يعني لي زالفابي المهم لي زالفابي اي لي نيميرو. ان فارتشار بامكان يكون فيها دي تيغي دي فيرغول دي اروباس. هذا هو الفرق ما بين ان فارتشار و فارتشار. شنو عندنا في لي فاريابل؟ عندنا لو سي ان لو نون لو برينون الاي دي في. الاي دي في قلنا هو لو فورين كي علاش نديرو لو فورين كي؟ لحقاش هو اصلا عندنا بريميري كي فواحد لا طابل وحنايا كنحتاجوه في طابل اخر باش كتعرف هاد الفاريابل باش تعرفوا بانه ديال هاد لا طابل كنديروا له فورين كي ماشي بحال بريميري كي. فورين كي بامكانه يتعاود يعني هاد الاي دي في اللي عندي هنايا ديال لي زيتيديون بامكانهم يتعاودوا في لا طابل ايتوديون. اما في الفي بريميري كي ما كيتعاودش. فاهمين؟ قلنا عندنا لو نون حتى هو فارتشار عندنا لو برينون فارتشار عندنا الاي دي في بامكانكم ديروا له نفس لو نون اللي عندنا في لا طابل في بامكانكم ديروا له لو نون يعني سميه واحده اخرى يعني ماشي بالضروره انك ديري له نفس السميه. الحاجه المهمه هو انكم خاصكم ديروا ليه نفس لو تيب يعني لو ميم تيب. يعني عندك انت هنا خاصك دير انت هنا، عندك فارتشار خاصك دير فارتشار، عندك دات خاصك دير دات. مهم خاصو نفس التيب. يعني هنايا غادي نديرو انت ولكن غنديرو فورين كي كنديرو فورين كي كيف قلنا بان فورين كي بامكانه يتعاود البريميري كي ما كيتعاودش يعني ما خاصكش تاجوتي لي فاريابل معاودين في البريميري كي. فاهمين؟ تنديرو لا سانتاكس باش تكتب الفورين كي دون اون طابل كديرو فورين كي ريفيرنسز. ريفيرنس شنو كتعني ريفيرنسز؟ بحال تتعرف لا طابل في كتعرف لك لا طابل في هي اللي كتقول لك بان هاد الفاريابل راه حنا جايبينو من لا طابل في جايبينو من لا طابل في تتعرف لك لا طابل اللي جايبين منو الفاريابل. هنايا خاصك دير ميم نون اللي عندك في لا طابل في ميمكنلكش يعني تبدلو غادي يعطيك دي زيرور. يعني هذه هي لا سانتاكس باش كنديرو الفورين كي والبريميري كي. كاين اليوم هضرنا على البريميري كي، على الانفارتشار، على الفارتشار، على الفورين كي. دابا غادي نديرو لا دات نيسونس. نديرو لها دو تيب دات. دابا كريينا لي طابل باش نكزيكوتيو هنايا. الا جينا قلبنا هنايا ما غاديش نلقاو
ما غاديش نلقاو لي طابل، يعني ضروري خاصك تيكزيكوتي تسيليكسيوني لي فالور ودير اكزيكوتي. كوموند غيوسي، كوموند غيوسي كي قلنا في الاول كتعني ان لا كوموند اللي راك درتي بيان غيوسي، يعني تيكزيكوتات. دابا ندير اكطواليزي لا طابل. غادي نلقاو هنايا لا طابل ايتيديون و لا طابل في، مي الا درنا سيليكسيوني غادي نلقاوهم خاويين، يعني غنلقاو لا طابل خاويه. دابا غادي ندوزو باش تاجوتي دي زونغيسترمون، باش تاجوتي دي فالور في لي طابل. لي طابل كيف ما قلنا باش تاجوتي دي فالور في لي طابل حتى هو خاصك تبدا بلي طابل اللي فيهم بريمير كي. فاهمين؟ دابا غادي نديرو اجوتي دي فالور في لا طابل في. كنديرو اون سانتاكس. C'est une instruction SQL Server qui ajoute des valeurs. Insert into le nom de la table. يعني كتانسيري واحد لا لين في لا طابل في. الا لاحظتوا تيعطيني لو نون، هما كيعطيوك لو نون. كدير insert into v value كتقول لهم هاد لي فالور، يعني هادو هما لي فالور. كيف قلنا ليدونتيتي بريميري كي ما كنكتبوش لحقاش هو كيتانكريمونطا بوحدو. فاهمين؟ يعني هنايا دابا غادي نديرو غير لو نون ديال في، يعني غادي نكتبو غير لو نون ديال في. فاش تكون عندنا شي فاريابل ان فارتشار ولا فارتشار اولا دات اولا دو تيب دات، ضروري اننا نديروه في وسط دي زابوستروف باش ما تيكونش عندنا دي زيرور. هنايا لو نون ديال في مثلا ندير مكناس فيرغول، نديرو غابا فاس، وكان اكزيكوتيو لا requête. لي لين افيكتوي كتعني ان لي لين انسيري، يعني راهم انسيرا. هما لي لين اللي حنا دخلنا كيف قلت لكم اوتو انكريمونت اولا ايدونتيتي كيزادوا لي فالور ديال اي دي في بوحدهم. دابا غادي ندوزو لا طابل ايتيديون، حتى هو نفس الطريقه كنديرو انسيرت into étudiant value. هنايا عندي ليتيديون سي فارتشار، يعني ضروري خاصك ديرو وسط دي زابوستروف كما قلنا قبيله. كنديرو مثلا ا 1 2 3 فيرغول، عندنا لو نون مثلا عصام، عندنا لو برينون إدريسي، سيت لي زابوستروف إدريسي، وعندنا اي دي في. لاي دي في الى شفتي هنايا عندنا 1 2 3، ما خاصكش دير 4 غادي يعطيك دي زيرو، خاصك دير الاي دي اللي عندك في لاطابل في، لحقاش نتا راك درتي فورين كي. خاص لي فالور اللي غاتاجوتي في ايتيديون خاصهم ضروري يكونوا في الاي دي في. هنايا غادي ندير 1 فيرغول. شنو بقات لنا؟ بقات لنا لا دات حتى هي كما قلنا كنديروها في وسط دي زابوستروف. نديرو مثلا 10 هنايا اجوتينا لا لين الاولى. غنزيدو نوت لين قلنا بريميري كي خلاص ما كيتعاود. نديرو هنايا مثلا نديرو لو نيميرو ديال اون اوتر في 2 مثلا. لو نيميرو سي 2، عندنا 1 2 3. نديرو لا دات نيسونس ونكزيكوتيو لا requête كيف ما درنا في الاول. دو لين effectué. هما لي طابل تاجوتاو.
علاش درت لكم هاد التوتو على لا كرياسيون دون باز دو دوني مانيوالمون، لحقاش كاين بزاف ديال لي بروف، كاين بزاف ديال لي زيكزام اولا دي فان فورماسيون، دي فان دو موديل تيطلبوا لا باز دو دوني في ان فيشي تكست. يعني ضروري انك تكون كتعرف تكري لا باز دو دوني مانيوالمون. كاينين دي زيكزام تيوريكمون، يعني ضروري انك تكتب لا باز دو دوني مانيوالمون، ومن الاحسن انك تكون كتعرفها. مثلا بغيتي تاجوتي، بغيتي يعني تانغوجيستري لا باز دو دوني في ان فيشي تكست بالنسبه لك انت، يعني بغيتي تحافظ عليها في ان فيشي تكست ولا شي حاجه، بغيتي تهزها معاك اون اوتر بيسي ولا هذا، من الاحسن انك ديرها في فيشي تكست. واخا كاينين دي زوتر ميثود، مثلا سكريبت، بامكانك تهز سكريبت ديال لا باز دو دوني بلي دوني ديالها، بامكانك تهزو دون ان فيشي تكست كيما قلت لكم دابا، وبامكانكم تهزوه بار دي فيشي ام دي اف، لا جوانتور ام دي اف ال دي اف. مهم ان شاء الله في الفيديو الثاني غادي نوريكم كيفاش تهزوا، يعني كيفاش تهزوا اون باز دو دوني سكريبت ديالها بلي دوني ديالها، وديروا لها لا جوانتور. ادمينستراتور، غنلقاو لا باز دو دوني هنايا، ها هي لا باز دو دوني ديالنا. اولا بامكانكم تفتحوها دون ان فيشي تكست، مثلا اوفرير افيك بلوك نوت. ها هي لا باز دو دوني بيان كريي. كنتمنى ان الفيديو يكون عجبكم وتكونوا فهمتوا بزاف ديال الحوايج بالنسبه للناس اللي دايرين ديفلوبمون انفورماتيك، حتى بالنسبه للناس اللي مولوعين بهذا المجال وكيبغيو يعرفوا اي حاجه متعلقه به. لا كرياسيون دون باز دو دوني سهله بزاف، ولكن كنحتاجوها في بزاف ديال لي زابليكاسيون، واخا ابليكاسيون ديسكتوب ولا ابليكاسيون موبيل او لا سيت ويب، ضروري انك تكون كتعرف لا كرياسيون دون باز دو دوني.